بغيتيو، داك الشي اللي بغيتيو نديروه، ولكن واجهوا المجتمع به، ماشي ملي تجي تتخذ الإجراءات اللي فيها المصلحة ديال الشعب وديال المجتمع تنوضوا تبداو تتعايروا وتنوضوا تبداو تتقولوا الكلام ديال السفاهة وتنوضوا تقولوا الكلام اللي خارج الطريق. نعم، فهمتي ولا لا؟ ضرب، ضرب، ضرب تما، ضرب تما، شوف، لا ما نسحبش، لا ما نسحبش، ما غنسحبش، ما غنسحبش، ما غنسحبش، نعم ما غنسحبش، ما كاينش سفيه أكثر منك، ما غنسحبش، ما غنسحبش. أنت كتحمل الكلام ديال، ماشي معك تنهضر. علاش اللي ما نضتيش، علاش اللي ما نضتيش نهار اللي، علاش اللي ما نضتيش؟ ها رئيس الحكومة، رئيس الحكومة محصن بالدستور وبالقانون ولا تخيفونه أبدا. لا. وقف. واش نوقف؟ لا، لا، لا. علاش ما درتيش هكذا النهار اللي ناض صاحبك؟ سيد النهار اللي الرئيس. ناض صاحبك تيتكلم على داعش، انت هو السفيه، انت اكبر سفيه.